السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة الشكل. معنا هنا الشكل شكل رباعي متواجد A B C D. عندك زاوية B وزاوية D، الاتنين قائمتين، زاوية كل منهما 90 درجة، وفي زاوية A هنا زاوية 60 درجة، وعندك الضلع A B 8 سنتيمتر، وعندك الضلع A D 10 سنتيمتر. المطلوب إيجاد مساحة هذا الشكل الرباعي. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنا الشكل الرباعي هنعمل امتداد ل BC وامتداد ل AD. هنا هيلتقوا في نقطة اسمها D، وهيصنعان زاوية هنا 30 درجة. هتقول لي جت منين ال 30 درجة؟ لأن هنا أصبح معاك مثلث ABK، هذا مثلث قائم الزاوية عندي B، هنا زاوية قائمة 90 درجة، هذه 90 درجة، وطبعا هنا عندك 60، يبقى مفروض الزاوية اللي هنا على طول تكون 30 درجة. وطبعا انا عندي هنا اصلا مثلث كمان اتصنع اللي هو سي دي كي، هذا مثلث هيكون ايضا قائم الزاوية هنا، لان طبعا هنا القائم بيكون على كلا الجانبين، يعني هنا 90، هنا ايضا يكون 90 درجة. فبالتالي هذا المثلث المتواجد معايا ده، المثلث ده كله هنا دي 30 درجة، يبقى وهنا 90، يبقى المفروض الزاوية اللي هنا تكون زاوية 60 درجة. وهذا مثلث اصبح مثلث اللي هو مثلث سي دي كي، ده مثلث تلاتيني، هنا ستيني، بنسميه تلاتيني ستيني 90 درجة. هنا طبعا المثلث له خصوصية خاصة ومعلوم الخصوصية بتاعته، بيكون طبعا الضلع المقابل للزاوية 30 بيكون هو الضلع الأقل، وطبعا الوتر بيكون ضعف الضلع. طب الضلع ده احنا هنحاول ان احنا نوجده. هنا هيكون بيساوي كام؟ هنا 10، وبالتالي هنا هيكون هنا ده 6، وهنا هيكون كل دي هيكون معايا 16، مجموع العشرة والستة هنا هيكون ده 16. طيب أنا هنا عايز أجيب السي دي، فبالتالي هيكون معانا هنا عندك 6 على جذر 3، دي بتساوي هنا 6 اضربها في جذر 3 على 3، هنختصر على 3 فالواحد، وهنا فالاتنين، دي يبقى دي بتساوي 2 جذر كام؟ 3، يبقى يعني هنا دي 2 جذر 3. طبعا الوتر بيكون الضعف، فبالتالي الوتر اللي هو ده 4 جذر ايه؟ 3، الحتة دي كده كلها 4 جذر 3. المثلث القائم اللي هو المثلث A B K، في ان ال A B بتساوي 8، دي من المعطيات من البداية، وعندي هنا ان دي طبعا من المعطيات كانت 8، وعندي ال A K دي بتساوي ال 16، وبالتالي اذا هنا ال B كي هيساوي 8 جذر كام؟ 8 جذر 3، يعني كل دي كده هتساوي 8 جذر 3. طب أنا عندي منها جزء 4 جذر 3، يبقى هنا الجزء ده بكام؟ 4 جذر 3 هنا أيضا. طيب نرجع لموضوعنا. أنا كده عايز أجيب المساحة A B C D، فبالتالي هعمل هنا أوصل ال A C، فهيصبح معاك هنا مثلثين قائمين، يعني دي المساحة الأولى ودي المساحة الثانية. لو جبت المساحة الأولى وجبت المساحة الثانية وجمعتهم مع بعض يأتي لي مساحة إيه؟ الشكل ككل. طيب تعالى هنا نبتدي نجيب إن مساحة الشكل الأول اللي هو المثلث الأول بيساوي طبعا مساحة المثلث نص القاعدة في الارتفاع، فبالتالي هنا عندك هنضرب التمانية نضربها في 4 جذر 3 على الاتنين، ما هو دي المفروض في نص بس بنعملها هنا على الاتنين، هنختصر ده على الاتنين هنا في الواحد، وهنا دي فيها التمانية فيها الأربعة، هتبقى 4 في 4 بتساوي 16 جذر كام؟ 3، يبقى 16 جذر 3، وحدة طبعا مربعة، وحدة مربعة أو سنتيمتر، هنا هيكتب سنتيمتر إيه؟ مربع. طيب المساحة التانية اللي هي إيه؟ 2 بتساوي هنا معايا هتكون 10 مضروبة في 2 جذر 3 اللي هي المثلث التاني ده، على هنا الاتنين، على الاتنين هنا الواحد، وهنا
هيكون 5، يبقى الناتج 10 جذر كام؟ 3. طيب أنا عايز مساحة الشكل كله، يبقى مساحة الشكل كاملا هنا هتكون المساحة، هنجمع العددين اللي معايا اللي هو ده 16 جذر 3 و10 جذر 3، هنبتدي إن احنا نعمل عملية جمع، هيكون الناتج معايا في الآخر 26 جذر 3 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.